السلام عليكم اخوان، تحياتي واشواقي المنبعثة اليكم بصندوق كبير مملي بالزهور والورد الزهري والبنفسجي لجميع عشاق حمام الزاجل الدرك فاندن بولك. جايب لك قطعة 1 على 1. اذا اريد اقول لك 1 على 1 فقليل بحقها، يشهد الله ورسوله 1 على 1، 2016 بشهادة العملاق ديريك فان دن بولك مباشر. حبيب قلبي تفرج، وينك محمد اسود ابو العضلات؟ تفرج هاي العضلات، هاي طيرة قدامك حبيب قلبي. شوف حبيب قلبي، اتفرج واحكم بعينك. باوع باع الدرك شي بزر، جايب لك طيرة حفيدة ال 92 على روسيتا وحفيدة الكتل، يعني طيرة 1 على 1، يعني المبيض يمكن اعطيك guarantee سنين، يعني المواصفات للسولف. باع الظهر حبيب قلبي، بس باوع لي الطيرة بعدها ما مطية وجهها الك. اتفرج على مواصفات الحقيقية للزاجل 2016. طبعا هاي استيراد البطل مهند القريش ابو عباس اللي كاتب شايتين جوا. اخوان، هاي تطير بال 2016 2017 دخلت للعراق عن طريق اخونا مهند القريشي ابو عباس. اتفرج واحكم بعينك، هاي طيرة كامل مواصفات، والله كامل مواصفات. باع الريشة الناعمة، باع المدارة، باع الترتيب. اتفرج واحكم بعينك حبيب قلبي، لعاشق حمام الزاجل الحقيقي وعاشق حمام الدرك فان دين بولك مباشر. هذا الجناي اللي يمكن اقول لك دوخ العالم، يدز له طير يقول لهم اول ياخذ اول، يدز له ثلاثة ياخذ اول، يدز له طيرين ياخذ اول، لو ثاني لو ثالث، ما يطلع من العشرة. اللي ياخذ من عنده باوروبا يغلب يصلح، اللي عندنا بالعراق تعال شوف حبيب قلب النتائج بالسباقات على مستوى العراق. هاي الشهادة امامك، ال 92 على الروسيتا والكتل على البطلة ال 176 اللي هي اخت النيو اولمبيات امامكم اخوان. شهادة روعه بمعنى الكلمة، والله 1 على 1، استيراد اخونا مهند قريش، هذا حتى اسمه. الطير اخوان فرصة لمن يبحث عن التميز والمميز بحمام الدرك. هاي الطيرة امامك، جسمانية، صلابة، تقفيلة، 1 على 1. تحياتي واشواقي لمن.